نجاحات اخواننا السوريين مستمرة في المانيا. معانا اخونا حسين يعرف على نفسه، طبعا انسان ناجح اكثر من 15 سنة خبره في مجال الحلاقة. أنا حسين من سوريا، من مدينة القامشلي، من رميلان. والله والنعم السبعة العام. طبعا اخواننا الاكراد كلياتكم انتم بالقلب، يعني ما في فرق بين كردي وعربي، كلنا اخوان. أكيد أكيد. وان شاء الله نتشرف فيكم. يا عم صالح، نحن هون جولدن شيغ فيلبرت بالفريدريشستراسه 231. صار لنا شي 4 سنين هون. شو رايك بتطبيق وين محلك؟ طبعا تطبيق وين محلك هو تطبيق للمحلات العربية، انت نزلته وشفته، شو رايك بالتطبيق؟ والله تطبيق ناجح بالنسبة للناس اللي جداد اللي جايين لهون على المانيا العرب، او حتى في ناس قديمين ما بيعرفوا ممكن الماني وبدهم يبحثوا عن ماركت عربي ولا مطعم عربي ولا اي شيء كان بخص الاخوان العرب ولا كان حتى اكراد، فبحس هذا الشيء كثير مفيد. يعني انت رايك التطبيق كويس، اي واحد عنده محل يقدر ينزله، بيساعد الناس على الوصول للمحلات العربية؟ اكيد طبعا. الشغلة منيحة انه مجانا، والبحث راح يكون سريع، والشيء القريب عليه بيكون دائما، بحسه خدمة منيحة وحلوه ما في فرق، وكلنا ان شاء الله اخوه وايد واحدة والحمد لله على كل شيء. الله يخليك حسين، شكرا كثير، وان شاء الله بالتوفيق يا رب، ان شاء الله منه لقدام والمحلات الثانية ان شاء الله. حبيبي يا ابو صالح، وانت كمان انسان شخص والله محترم وبتساعد الكل، ويعني انت قدوة بكثير ناس. الله يحفظك. الله يخليك، على راسي. السلام عليكم.